عارفين الظاهره اللي بنسميها برسبكتيف تراكنج؟ دي اللي بتخليك تحس ان عين الشخص في الصوره القديمه بتتحرك معاك في كل ركن في الاوضه. الحقيقه ان الموضوع ملوش علاقه بالارواح، دي مجرد خدعه بصريه بتحصل لما المصور ياخد الكادر والشخص باصص للعدسه مباشر، فالعين بتفضل متمركزه مهما غيرت زواياها. مفيش روح بتتحبس في ورق، ده مجرد فن تكنيك تصوير. كلام جميل وعلمي يا صاحبي، بس العلم ما مفسرش ليه الصور دي بتتحرك من مكانها في بيوت اتقفلت من سنين، وليه في صور لما بنيجي نصورها بديجيتال الموبايل بيفصل شحن فجأة او الصورة تطلع سواد تام رغم ان النور شغال. الناس في الكوره والنجوع عارفين ان الصور دي مش مجرد ورق، دي مرايه بتسحب طاقه صاحبها، وفي صور لغايه النهارده الرصد اللي عليها بيمنع اي كاميرا حديثه انها تنقل ملامحنا لعالمنا الرقمي. الموبايل لو فصل فده ممكن يكون الكتريكتومagnetic انترفيرنس او تداخل مغناطيسي بسبب مواد كيميائيه قديمه في الورق. بس اللي بحيرني فعلا كمصور ان في حساسات كاميرا CMOS متطوره بتلقط اطياف وحراره طالعه من خلفيه الصوره دي ملهاش اي مصدر ضوء في الاوضه، كأن الصوره القديمه بتعكس واقع تاني احنا مش شايفينه. اللحظه دي بتخلي الواحد يقلق من اللي بيتعامل معاه كل يوم. الحقيقه ان الكاميرا اصدق من عينينا لانها بتشوف الترددات اللي احنا مبرمجين ان احنا ما نشوفهاش. الصوره القديمه في صالونات بيوتنا مش مجرد ذكريات، دي كيانات بتراقبنا في صمت. لو عندك صوره قديمه بتبصلك ولسه متمسكه بمكانها، حاول ما تصورش فيديو جنبيها بالليل لانك مش عارف مين اللي هيظهر معاك في الكادر. لو كاميرتك شايفه حاجه مش منطقيه امسح الصوره فورا. المشكله ان المسح مش دايما بيمحي الحقيقه، الصور بتفتكر كل حاجه. سلام.